بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. السيد والي جهة طنجة تطوان الحسيمة، عامل عمالة طنجة أصيلة. السيد عامل صاحب الجلالة على إقليم خاص طنجة. أيها الحضور الكريم، كل بصفته والاحترام الواجب له. أصالة عن نفسي ونيابة عن باقي موظفات وموظفي ولاية أمن طنجة، يشرفني أن أرحب بكم جميعا، معربا لكم عن امتناني العميق لتلبيتكم الدعوة وحرصكم على الحضور ومشاركتنا أفراح تخليد الذكرى 68 لتأسيس المديرية العامة للأمن الوطني. السيدات والسادة الأفاضل، إن يوم 16 من كل سنة هو يوم مشهود في تاريخ وطننا العزيز، ويؤرخ لمحطات تاريخية ستظل راسخة في المسار الحافل ببناء المؤسسات لبلادنا. ففي مثل هذا اليوم من سنة 1956 تفضل بطل التحرير المغفور له جلالة الملك محمد الخامس طيب الله ثراه بوضع خاتمه الشريف على الظهير المؤسس للإدارة العامة للأمن الوطني، مجسدا بذلك وجه من أوجه السيادة الوطنية من خلال الإعلان عن انطلاق العمل بمؤسسة سيادية أسندت لها مهمة الحفاظ على النظام والأمن العامين، ووضعت على عاتقها مهمة حماية الأشخاص والممتلكات، تأكيدا لإيمان المغرب الراسخ ملكا وشعبا بتوطيد بناء دولة الحق والقانون، وهو مسار حرص على السير على نهجه وريث سره باني المغرب الحديث وموحده جلالة المغفور له الملك الحسن الثاني طيب الله ثراه، والذي لم يدخر جهدا في سبيل تحديث هياكل المديرية العامة للأمن الوطني وعصرنة مواردها وتأهيل عنصرها البشري. واليوم تتجدد هذه العناية المولوية السامية وتتواصل في عهد جلالة الملك محمد السادس حامي الأمة حفظه الله ورعاه، والذي أعرب في أكثر من مناسبة عن سابغ العطف وجميل الرعاية التي ما فتئ جنابه الشريف يوليهما لأسرة الأمن الوطني نساء ورجالا عاملين ومتقاعدين، وهو ما تجسد بتعزيز الإطار القانوني المنظم لجهاز الأمن الوطني وتدعيم البناء المؤسساتي من أجل الارتقاء بالمديرية العامة للأمن الوطني وتحسين الوضعية المادية والاجتماعية لموظفي الشرطة، وجعلها كذلك في مستوى الجهود الدؤوبة والتضحيات الجسيمة التي يقدمها نساؤها ورجالها من مختلف رتبهم ومسؤولياتهم من أجل الذود عن حماية الوطن والمواطنين وفاء لشعارهم الخالد الله الوطن الملك. وتماشيا مع السياسة الرشيدة لصاحب الجلالة حفظه الله ورعاه، ومنذ منتصف شهر ماي 2015 حرص السيد المدير العام للأمن الوطني ومراقبة التراب الوطني على النهوض بمؤسسة الأمن الوطني وتحديثها سواء على مستوى مواردها البشرية وترسانتها اللوجستيكية من أجل تخليق المؤسسة الأمنية وتحقيق بعد جديد للوظيفة الأمنية بما يضمن الفعالية والنجاعة والجودة في خدمة قضايا أمن المواطنات والمواطنين وسلامة ممتلكاتهم. حضرات السيدات والسادة، لا يخفى عليكم أنه بفضل استمرار مؤشر النمو الاقتصادي والتوسع العمراني والديموغرافي في المنحى التصاعدي، واصلت مدينة طنجة موقعها الريادي بين مدن المملكة، كما أن المنحى المتصاعد لعالم بدون حدود جعل منها بحكم موقعها الاستراتيجي محطة جد ليس فقط من قبل الفاعلين والاقتصاديين والسياسيين، بل أيضا من طرف شبكات الجريمة المنظمة العابرة للحدود الوطنية. ووعيا منها بهذه الخصوصيات التي تطبع المدينة وكذلك بالتحديات الأمنية الراهنة المطروحة، اعتمدت ولاية أمن طنجة مخطط عمل ينسجم مع المرتكزات الأساسية لاستراتيجية المديرية العامة للأمن الوطني، ويسطر كأهداف له حسن استقبال المرتفقين وتقديم خدمات أمنية في مستوى تطلعاتهم وتربيع جميع قطاعات المدينة بما يسمح بضمان التغطية الأمنية ومحاربة كافة أنواع الجريمة، وكذا حماية النقط الحساسة والمواقع السياحية وكذا المصالح الأجنبية، علاوة على فرض حراسة دائمة على مستوى الشريط الساحلي للتصدي لعمليات تهريب المخدرات ومحاولات الهجرة غير النظامية، لتعزيز الإحساس بالأمن لدى المواطنات والمواطنين المقيمين والأجانب، ناهيكم عن التدبير الأمني لمجموعة من التظاهرات الرياضية والثقافية، بالإضافة إلى المنتديات الدولية والتي كان لها صدى طيبا لدى أوساط المشاركين
وكذا المنابر الإعلامية سواء منها الوطنية أو الدولية. كما يستحضر مخطط عمل ولاية أمن طنجة أهمية التكوين والتأطير كمدخل أساسي لنجاح العمل الأمني، وقد بادرت ولاية أمن طنجة في هذا الصدد بتدعيم ورش التكوين المستمر للرفع من كفاءات ضباط وأعوان الشرطة القضائية بغية الرفع من جودة الأبحاث، مع إيلاء أهمية قصوى لتمليك ثقافة حقوق الإنسان لدى كافة الشرطيات والشرطيين، وتدعيم البعد الحقوقي في الوظيفة الأمنية خصوصا لدى العاملين في مجال البحث الجنائي، وكذا أماكن الوضع تحت الحراسة النظرية والاحتفاظ في مرحلة البحث التمهيدي من أجل استيعاب التحولات العميقة التي تشهدها فلسفة وأهداف المديرية العامة للأمن الوطني. وفي الجانب العملياتي تم تسطير برنامج عمل تم من خلاله الالتزام الحثيث بالاستراتيجية الأمنية المعتمدة من قبل المديرية العامة للأمن الوطني لمكافحة الجريمة برسم الفترة الخماسية الممتدة من سنة 2022 إلى سنة 2026، وبمخرجات اللقاءات التواصلية بين رئاسة النيابة العامة والأمن الوطني، مع اعتماد أسلوب عمل يعتمد على منهجية الأدوار المتكاملة لمختلف المصالح الأمنية من جهة، والتنسيق المحكم والمتواصل مع مصالح المديرية العامة لمراقبة التراب الوطني من جهة ثانية، وهو ما مكنها من وضع حد لنشاط العديد من الشبكات الإجرامية، وخاصة منها المتورطة في ترويج المخدرات والأقراص المهلوسة وطنيا ودوليا، وهو نفس المصير الذي لاقته الشبكات المختصة في الاتجار البشر عن طريق تنظيم الهجرة غير المشروعة، ناهيكم عن الشبكات التي تتقاطع أدوارها بين المخدرات والتطرف الديني، حيث مكنت المجهودات المبذولة من قبل مختلف المصالح الأمنية من جعل عاصمة البوغاز مدينة آمنة وتخفيض مؤشر الجريمة لأدنى مستوياته. السيدات والسادة الأفاضل، اسمحوا لي أن أستعرض على مسامعكم بعض المؤشرات الرقمية التي تبرز جهود مصالح ولاية أمن طنجة في الشق الخدمات الموجهة للمرتفقين مغاربة وأجانب، وفي الجانب الجذري المرتبط بمكافحة الجريمة، وكذا في مجال الأمن الطرقي والسلامة المرورية. ففي مجال الخدمات الإدارية تسهر ولاية أمن طنجة على تبسيط إجراءات الحصول على مختلف الوثائق الإدارية وتقليص آجال إصدارها، وهو ما مكن هذه السنة من منح 242,355 شهادة إدارية، وإنجاز 234,806 بطاقة للتعريف الوطنية في جيلها الجديد، و157,605 بطاقة سوابق، كما تمت معالجة 3,278 طلب إقامة خاصة بالأجانب. وعملا بفلسفة شرطة القرب وتقريب الخدمة من المواطنين، تواصل ولاية أمن طنجة تسخير المركبات الأربع المجهزة بآلية تسجيل المعطيات التعريفية قصد الانتقال إلى الجماعات القروية التابعة لعملتي طنجة أصيلة والفحص أنجرة، كما تمركزت أيضا قرب الدوائر الأمنية التي تعرف كثافة سكانية كبيرة، وذلك بغية تقريب هذه الخدمة العمومية من المرتفقين. وتكللت مهمتها منذ بدايتها إلى اليوم بإنجاز 28,637 بطاقة وطنية بالمجال القروي، كما استفاد من هذه الخدمة كذلك 149 شخص من ذوي الاحتياجات الخاصة، وكذا 41 من نزلاء المؤسسات السجنية. وفي نفس الإطار تم الحرص أيضا على التنزيل الأمثل للتعليمات المديرية بخصوص الاستجابة الفورية لنداءات المواطنين عبر الخط المجاني 19، حيث تلقت قاعة القيادة والتنسيق خلال نفس الفترة كذلك 67,815 مكالمة، حيث استدعت 43,800 مكالمة منها تدخلا ميدانيا لدوريات الشرطة، في حين باقي المكالمات عبارة عن خدمات إرشادية. أما على مستوى النقط الحدودية فقد تمت تعبئة كل وسائل البشرية واللوجستيكية المتاحة سواء المحلية أو المخصصة كدعم من قبل المصالح المركزية لتأمين عملية مرحبا في أحسن الظروف، وهو ما مكن من تسجيل أرقام عالية في حركة العبور خلال سنة 2023 بزيادة فاقت 37% على مستوى مطار بن بطوطة الدولي، وبإحصائيات ملفتة بميناء طنجة المتوسط تمثلت في ارتفاع سنوي قدر بأكثر من 24% بالنسبة لحركة الأشخاص، وأكثر من 22% بالنسبة للسيارات، وزائد 47% للحافلات، و4% بالنسبة للشاحنات. كما عرف ميناء طنجة المدينة هذه السنة
تسجيل ارتفاع كبير في رسوم البواخر السياحية بمعدل 97 باخرة أقلت ما مجموعه 64599 سائح، علاوة على حركيته المعودة في نقل وعبور المسافرين. أما في مجال مكافحة الجريمة فقد سخرت ولاية أمن طنجة جميع مواردها البشرية واللوجستيكية بما فيها الفرق المتخصصة من فرقة مكافحة العصابات وكذا الفرقة الجهوية التدخل لمكافحة مختلف صور الجريمة، مع تغليب الجانب الوقائي والاستباقي بغية توطيد الإحساس بالأمن لدى المواطن. وتكللت هذه المجهودات بإيقاف ما مجموعه 58496 شخصا، منهم 35902 تم ضبطهم في حالة تلبس، و22594 يشكلون موضوع بحث في قضايا جنائية. وبخصوص شحنات المخدرات المضبوطة فقد تم حجز 24 طن و540 كيلوغرام من مخدر الشراء، وأكثر من طن و988 كيلوغرام من مخدر الكوكايين، من بينها شحنات مهمة تم ضبطها في إطار علاقات التعاون الدولي بميناء طنجة المتوسط، وكذا 14 كيلوغرام من مخدر الهيروين، فضلا عن 511539 قرص مهلوز. وفيما يتعلق بالسلامة الطرقية فقد أفردت ولاية أمن طنجة أهمية بالغة للأمن الطرقي وتنظيم السير الجولان، مع إعطاء أولوية لتسهيل حركة المرور نظرا للإقبال الكثيف لمستعملي الطريق، خاصة مركبات نقل العمال والمستخدمين من وإلى المناطق الصناعية الأربع، فضلا عن دينامية شاحنات النقل الدولي التي تعبر ميناء طنجة المتوسط، وهو ما يجعل من تنظيم السير والجولان أولوية قصوى بغية عدم تعطيل عجلة الاقتصاد الوطني، مع تفعيل الجانب الجذري في مجال السلامة المرورية، حيث وصلت المصلحة المختصة محاربة المخالفات المرورية بالجذر الصارم لمرتكبيها، حيث تم خلال هذه الفترة استخلاص ما يناهز 16,678,555 درهم، كما أنه إدراكا لمخاطر السياقات الاستعراضية سواء على مستوى أمن الأشخاص أو الممتلكات، فقد تم اعتماد خطة عمل أسفرت عن إيقاف وتقديم 265 شخص أمام النيابة العامة المختصة، مع إيداع المركبات المستعملة في هذا النوع من السياقة بالمستودع البلدي. أيها الحضور الكريم، أما فيما يتعلق بدعم مرتكزات النظام العام وصول الحقوق والحريات العامة والتدبير الديمقراطي للحشود، فإن مصالح ولاية أمن طنجة عملت على ضمان تغطية أمنية لمختلف التظاهرات والعديد من التجمعات البشرية بالشارع العام سواء المؤطرة أو غير المؤطرة، تجاوز عددها 750، مع تدبيرها ومواكبتها وفق التعليمات المديرية والرامية إلى التدبير الديمقراطي للحشود، حيث خصصت لها جميع الموارد البشرية واللوجستيكية الضرورية. وهنا أغتنمها فرصة وأتقدم بخالص الشكر للسلطات المحلية وكذا مصالح المديرية الجهوية لمراقبة التراب الوطني والقيادات الجهوية للدرك الملكي والقوات المساعدة وكذا الوقاية المدنية وكل متدخل في الشأن الأمني وفي هذا الشق من العمل بالشارع العام، باعتبارهم شركاء وخير سند للنهوض بهذه المسؤولية الجسيمة، إيمانا بكون الأمن مبتغى جماعي ومطلب مشترك يستفيد منه الجميع ويساهم في تحقيقه الجميع كل في نطاق تدخله. السيدات والسادة الأفاضل، مساهمة من ولاية أمن طنجة في تعزيز منسوب الحصانة ضد الجنوح والانحراف، فإنها تواصل تقديم خدماتها التحسيسية للتلميذات والتلاميذ داخل مؤسساتهم المدرسية وفق برنامج يتم إعداده مسبقا بتنسيق مشكور مع السيد المدير الإقليمي لوزارة التربية الوطنية والتعليم الأولي والشباب، حيث بلغ عدد اللقاءات التحسيسية ما مجموعه 289 لقاء تواصليا، استفاد منها ما مجموعه 46850 تلميذة وتلميذ، وهي لقاءات تحسيسية تهم مجالات احترام قانون السير، مخاطر الإدمان على المخدرات، الجرائم السيبرانية، العنف المدرسي، شغب الملاعب وحماية البيئة وغيرها. كما تراهن ولاية أمن طنجة على المقاربة التواصلية وعلى العمل التشاركي، فهي توطد سياسة الانفتاح والتواصل مع مختلف فعاليات المجتمع المدني والرأي العام ووسائل الإعلام ونهج سياسة القرب والإصغاء لطلبات المواطنين. وفي هذا الصدد تم عقد مجموعة من اللقاءات مع العديد من الجمعيات وفعاليات المجتمع المدني. وفي سياق موازي
تتفاعل ولاية أمن طنجة بشكل جدي وفوري مع كل المحتويات الرقمية المرتبطة بالشأن المحلي التي تنشر عبر وسائل التواصل الاجتماعي، حيث يتم التعامل معها بكل جدية على أنها تبليغ عن جرائم مفترضة، كما تعمل على رصد الأخبار الزائفة والمحتويات العنيفة التي من شأنها المس بالإحساس بالأمن لدى المواطنين، حيث يتم إخضاعها للخبرات التقنية اللازمة مع فتح أبحاث قضائية بشأنها تحت إشراف النيابات العامة المختصة لترتيب الآثار القانونية اللازمة. كما يتم التواصل بشأنها مع الرأي العام عبر نشر بيانات حقيقة أو تصويبات حسب الحالات، زيادة على المبادرة بشكل تلقائي بنشر أخبار حول القضايا الأمنية التي تستأثر باهتمام الرأي العام المحلي. السيدات والسادة الأفاضل، تفعيلا لتعليمات السيد المدير العام للأمن الوطني ومراقبة التراب الوطني والرامية إلى عناية خاصة للجانب الاجتماعي لموظفي الشرطة ممارسين ومتقاعدين وذوي الحقوق، فقد باشرت المصلحة الولائية للصحة خلال هذه الفترة ما مجموعه 9238 تدخلا لمؤازرة أسرة الأمن الوطني على المستوى العلاجي والاستشفائي والنفسي، مستفيدة من تعزيز المصلحة الولائية ب4 أطر، طبيب أسنان واحد و3 أطباء عامون، إضافة إلى إحداث مكتب على مستوى المركز الاستشفائي الجامعي محمد السادس قصد تقديم الدعم والمساعدة لموظفي الشرطة المحليين والعاملين بمختلف المصالح الأمنية على صعيد جهة طنجة تطوان الحسيمة. كما قامت مصلحة الأعمال الاجتماعية بتسجيل أكثر من 100 عملية مؤازرة لفائدة المتقاعدين والأرامل وذوي الحقوق. كما أولت ولاية أمن طنجة كذلك اهتمام خاص لورش بناء القدرات وتكوين الشرطيين، وذلك بتنظيم 1347 حصة تكوينية في مختلف التخصصات والمجالات ذات الصلة بالمجال الشرطي، كذلك قصد مواكبتهم للمستجدات الأمنية وجعلهم في مستوى التحديات الراهنة، مع إيلاء أهمية خاصة لمجال الرقمنة، سواء فيما يتعلق بالتدبير المعلوماتي للمحاضر والمراسلات الإدارية أو قواعد البيانات أو التطبيقات التي وضعتها المصالح المركزية رهن إشارة المصالح اللاممركزة من أجل تجويد وعصرنة آليات العمل، وذلك تكريسا لاستراتيجية المديرية العامة في مواكبة التحول الرقمي المتسارع، تأسيسا لخدمة عمومية ذات جودة عالية وسهلة الولوج وشفافة، وتتويجا لتوجهات المديرية العامة للأمن الوطني والرامية إلى إحداث مقرات تراعي ظروف عمل موظفي الشرطة وعصرنة وسائل العمل الموضوعة رهن إشارتهم. تميزت هذه السنة بافتتاح مصلحة حوادث السير الرابعة وملحقتين للتشخيص القضائي بكل من منطقة الأمن بني مكادة ومنطقة الأمن ميناء طنجة المتوسط، وتهيئة مقر فرقة الخيالة، وإعطاء الانطلاقة لإعداء إشغال إعادة تهيئة مقر أمن بني مكادة ومقر ولاية الأمن القديم، وكذا دوائر الشرطة ومراكز القرب، فضلا عن تزويد جميع المرافق الأمنية بولاية الأمن بكاميرات المراقبة والحماية. وفي إطار تفعيل الدور التشاركي مع مختلف الهيئات، بادرت ولاية أمن طنجة إلى عقد شراكات مع كل من الوكالة الخاصة لميناء طنجة المتوسط التي هيئت مركزا لإيواء الموظفين الأمنيين يخصص أساسا لعناصر الدعم الوافدين على مدينة طنجة في إطار عملية العبور مرحبا، وكذلك خلال الفترة الصيفية. كما هيئت مركزا لإيواء الكلاب البوليسية المدربة. وفي إطار شراكتها القائمة مع ولاية الجهة وكذا وكالة إنعاش وتنمية أقاليم الشمال، استطاعت ولاية أمن طنجة الانخراط في أوراش مهمة، منها إعادة برنامج يهم الزيادة في عدد كاميرات الحماية المجالية على مستوى الشوارع والمدارات الرئيسية بالمدينة، تدعيم وتزويد المدينة العتيقة بكاميرات مجالية من الجيل الجديد، إبرام عقد لصيانة كاميرات المجالية الحضرية، تجهيز قاعة الرياضة بالمقر الجديد للدائرة الأمنية الرابعة بكل المعدات واللوازم الرياضية، تعزيز الفرقة المتنقلة لشرطة النجدة بدراجات هوائية. وفي الختام، وباسم جميع مكونات ولاية أمن طنجة من موظفات وموظفين، أتقدم بجزيل الشكر والامتنان للسيد والي جهة طنجة تطوان الحسيمة عامل عملات طنجة أصيلة على دعمه المتواصل للمصالح الأمنية كلما دعت الضرورة إلى ذلك خدمة للصالح العام. كما أتوجه بالشكر أيضا للسلطات القضائية
المشرفة على أعمال ضباط الشرطة القضائية ومختلف المصالح المتدخلة العسكرية منها والمدنية. وتجسيدا للوفاء والإخلاص ستبقى أسرة الأمن الوطني وفية لمبادئ المديرية العامة للأمن الوطني ومجندة لحماية المؤسسات وأمن الأشخاص والممتلكات، كما ستبقى العين الصاهرة على حماية القيم التي وحدت الأمة المغربية وجعلت منها نسيجا واحدا في ظل الثوابت الأساسية المتمثلة في التشبث بأهداف العرش العلوي المجيد، وحريصة على الدفاع عن المقدسات تحت القيادة الرشيدة لمولانا صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله وإياده. حفظ الله مولانا الإمام جلالة الملك محمد السادس بما حفظ به الذكر الحكيم، وأقر عينه بولي العهد صاحب السمو الملكي الأمير الجليل مولاي الحسن، وصاحبة السمو الملكي الأميرة الجليلة لاله خديجة، وشد أزره بصنوه صاحب السمو الملكي الأمير الجليل مولاي رشيد، وكافة الأسرة الملكية الشريفة، وأعاد أمثال هذه الذكرى على جلالته بموفور الصحة والعافية، إنه للدعاء سميع وبالإجابة جدير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.